السلام عليكم. واش la famille، كيبدا الفيلم ديالنا في هذا القسم. هاد التلاميذ كيديروا كلشي باش يقتلوا هذا المعلم ديالهم اللي غادي يكون عبارة على هذا المخلوق الغريب. كيجي عندهم واحد المسؤول من وزارة الدفاع، كيقول لهم هذا المخلوق اللي غادي يقريكم راه دمر القمر وباغي يدمر حتى الارض، وغير الناس الكبار اللي حاكمين العالم هما اللي عارفين هذا السر. حاول واحد التلميذ يضربه بالموس ولكن ما قدرش عليه، حيت كما كنشوفوا هذا الكائن كيجري بحال الزواق وما يقدر عليه حتى شي واحد يشدو، عنده واحد السرعة خارقة وعليها حتى شي واحد ما قدر عليه في هذا الكون يقتلو. وهنا هضر معاهم وقال لهم انا درت اتفاق مع الحكومة باش ما يقتلونيش حتى نقريكم. حنا ما عرفناش علاش باغي يقريهم بالضبط. وهنا عطاوهم الاسلحة اللي ما كتاثرش على بنادم. شوية هو يشد السلاح وتيرا في يدو تقطعات ليه، هو يقول لهم ما تخافوا من والو، اصلا غادا ترجع لبلاصتها دابا. وهنا فعلا رجعات، وكنعرفوا اي عضو من الاعضاء ديالو كيرجع لبلاصتو. قال لهم انتو شفتوا بعينكم، اللي غادي يقتلني غادي يربح 10 المليار ديال ليان، وغادي تعاونهم واحد المجرمة خطيرة الاسم ديالها إيرينا، هي اللي عطاوها المهمة في الأول ولكن ما قدراتش عليه. وهنايا كيبدا يضحك عليهم وكيقول لهم كنتمنى تقتلوني قبل ما يسالي العام. وكيجي واحد يضربو بالموس وكيشدو، كيقول ليه هي قتلكم بدعوا واحد شوية. واحد جا وفجر واحد القنبلة على بعد، ولكن كان ديك المخلوق في السقف وقال لهم هاد الحركات اللي درتو قديمة. وهنا قرروا يسموه شي سمية وسموه الاسم كرسي نسيف. وهنايا جا عندهم واحد الطالب جديد وغيكون لمجرم خطير، ولكن كاع ما بان قدام كرسي نسيف، قال لي غير سير راك ما كتعرف والو. وهنايا طلع للجبل كيفكر كيفاش يدمر هذا المخلوق. هو غادي يسولو، قال لي جاوبني، الى شي واحد من التلاميذ ديالك طاح في شي مشكل واش غادي تنقذو؟ قال لي اكيد غادي ننقذو. شوية الطالب هو يرمي راسو من فوق الجبل باش من يبغي ينقذو يقتلو ديك الساعة، ولكن نقذو بالطريقة ديالو. قال لي كرسي نسيف فكرة مزيانه ولكن ما كتسقطيش معايا. وقال لي كارما داك الطالب مني غادي يجي الوقت ديالك غادي نقتلك. وجاوبو وقال لي كنتسنى بفارغ الصبر داك النهار. وهنايا نمشيو لوزارة الدفاع اللي عياو يلقاو شي طريقة يتهناو بها من هاد المخلوق، الساعة والو. ومشاو الرئيس تاع الحكومة وقال لهم راه قالوا لي راه الأسلحة اللي عندنا حتى سلاح ما قدر عليه هو، يعرفوا خاصهم يشدوا نقطة الضعف ديالو اللي هما التلاميذ ديالو. شوية هما يجيبوا ليه الروبو اللي كيضرب بالرصاص، كل رصاصة كان كيهرب منها بطريقة خيالية، راه ما يمكنش شحال سريع هذا المخلوق، وكان ما كيخليش الرصاص يقيس التلاميذ ديالو. هنايا كنشوفو جا عندهم واحد التلميذ جديد وكيقول للمعلم ديالو انا قادر نقتلك دابا ولكن حتى نساليو القراية. وهنايا من يسالاو رجعوا هذا القسم بحال شي حلبة ديال القتال. هنايا كنشوفو قدر يقطع ليه يدو وتعصب عليه كرسي نسيف وخرج هاد اللعيبة من شعره وقطع ليه يد اخرى. وهنايا شدو كرسي نسيف ورماه من السرجم. شوية جا عندو داك الحارس هو ياخدو من تما، وكنشوفو كيجي عندو واحد الاستاذ اللي غادي يدربهم مزيان باش يكونوا قادرين على المهمة اللي تعطات ليهم. وهنايا صعيب هاد البنت عيات وجري، هاد البنت عيات ملي كانت كتجري ولكن ما خلاهاش ترتاح، ولكن الدراري كانوا كيهجموا عليه ما كانوش كيبغوا يبقاو معاه يدربهم وباغينو يمشي بحالو. هنايا كيرجعوا باش يقراو، وحده من الطلاب كتعطيه السم باش يشربوا ويموتوا، كيشربوا وكيقول ليها هذا راه السم ديال البشر راه ماشي ديالنا حنا. هو ما كيوقع ليه والو، وكيقول لهم خاصكم تكون عندكم واحد الخطة بديلة، يعني تكون عندكم خطة أخرى باش إلا ما صدقاتش الأولى تكون عندكم الثانية. وهنايا كيقول لهم هاد المعلومات المهمة اللي هي كل ما قطعتوا لي عضو من الأعضاء ديالي غادا تقل السرعة ديالي. وهنايا بداو كيقراو مزيان باش ينجحوا. قال لهم هو كل ما نجحتوا في شي مادة غادي نقطع طرف من الأعضاء ديالي. وهنايا فعلا كينجحوا الطلاب وكيشدوه باش يقطعوا ليه عضو من الأعضاء ديالو، يلا كيبغوا يتيروا فيه باش يقطعوا ليه عضو من الأعضاء ديالو. هنايا كنشوفو كيتحول كيرجع بحال شي كرة، ولكن حامي راسو بواحد المادة على هذيك الكرة. شوية هو يجي هذاك الأستاذ الاسم ديالو ذاكر، هنايا رش عليهم واحد الفيروس اللي هو عنده الدواء تاع الفيروس، ولا ما خداوش هذاك الدواء غادي يموتوا. قال لهم الا بغيتو الدواء خاصكم تعطوني كرسي نسيف. وكنشوفو معاهم داك الطالب اللي عنده هذوك اللعيبات في راسو، وهنا كيهربوا داك الدري اللي عنده كرسي نسيف. وهنايا بقى تابعهم انطونيو، يلا باغي يعطيه كرسي نسيف، طاحت عليه الشتا وخلات هذيك القوة اللي في راسو تمشي. كنشوفو رجع عادي بحالهم ورجع كرسي نسيف ونسى من عندهم. وعرف باللي الاستاذ القديم خطف واحد التلميذة ومشى عنده باش يعطيه كرسي سيف، ولكن راه عطاه كرة عادية. وهنايا شدوا التلاميذ وقتلوه. شوية وهما يجوا الطائرات من وزارة الدفاع باش ياخذوا كرسي سيف باش يعدموه. فعلا داكشي اللي كاين، وبداو يقتلوا فيه. وهنايا دمروا هذاك المخلوق بالنجاح وفرحوا، بداو التلاميذ كيعنقوا في بعضياتهم، ولكن تفكروا وبداو التلاميذ كيبكوا عليه حيتاش ما دوزوش معاه القليل. ولكن هنايا كنشوفو كيخرج كرسي سيف وكيعطي لواحد المشهور باش يمسح الدموع ديالو. هنايا كنعرفوا باللي هذا المخلوق ما كيموتش وكيرجع باش يعلم التلاميذ ديالو القتال. وهنايا كيسالي الفيلم ديالنا، وكنتمنى ان شاء الله ديروا لنا شي like وتبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والسلام عليكم.